منها. بنى لها عش صغير وجلس يراقبها يوم بعد يوم، ما عاد يروح يدور أكل ولا يطير بعيد. ومع الأيام بدأ يضعف، ريشه صار باهت ونفسه قصيرة. مرة ثعلب ماكر شافه جالس، قال له: مالك يا سربال، شكلك تعبان. رد الغراب: أنا جالس أحرس كنزي، البيضة هذه ما أقدر أفارقها. قال له الثعلب وهو يضحك: وتدري إيش داخلها؟ قال الغراب: لا، بس إحساسي يقول إنها غالية. الثعلب ابتسم ومشى، بس لما جاء الليل تسلل وأخذ البيضة وهرب. ثاني يوم صحي الغراب، دور البيضة ما لقاهاش، جلس حزين ودموعه على خده. قال لنفسه: ضيعت وقتي على شيء ما عرفته، ونسيت نفسي، لا أكلت ولا طرت ولا عشت. ومن ذاك اليوم قرر سربال إنه ما يتمسك بشيء ما يعرف قيمته الحقيقية، واهتم بنفسه، وصار كل يوم يطير يدور